Azul azul fellawen، واش راكم؟ J'espère تكونوا كامل bien، صحة تاعكم تكون لاباس. وما تشوفوا في هاد la vidéo اليوم، la vidéo تاع اليوم comme toujours، اذا ماكمش دايرين لي abonner، واش راكم تسناو؟ ديروا لي دوكا دوكا abonner وفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد نحطو، وتاني خلوا لي j'aime و commentaire شباب. وهذا ما كان. شوفوا la vidéo تاع اليوم شغل تكمله la vidéo الاخرى، la vidéo الاخرى اللي ما تفرجتوهاش روحوا دوكا تفرجوها parce que ما طلعتش كاع. ايا اللي ما تفرجهاش واش راك تسنى؟ روح تفرجها وولي تكمل هذه، parce que قلت لكم هذه تكمله تاع اللي فاتت. المهم كنت déjà قلت لكم باللي درت شوية كاطو، ايا كملتها في la vidéo هذه. شوفوا هنا درت كروكي عادي، يعني هاد la recette شغل هاد الطريقة تعرفوها. La recette فيها 4 بيضات، كاس زيت، كاس سكر، سكر عادي، تخلطوها bien حتى يذوب هذاك السكر، ومن بعد تزيدوا له فرينه وتزيدوا 2 كار تاع خميره و هذا ما كان، وديروها هكا. يعني هذه غنية عن التعريف normalement. وشوفوا لقيت هاد اليامات في تيك توك هاد la recette تدور بزاف، ايا قلت علاش لا لا ما نشاركهاش معاكم، لعل وعسى يكونوا كاينين اللي ما شافوهاش. شوفوا ديروا هكا نفس la recette هذيك mais تقسموها هكا على زوج، ديروا نص ديروا لها الكاكاو. شوفوا ديروا نص نص، يعني ماشي شوية تاع ديروا له كاكاو كيما الاخرى وبزاف تخليوها هكاك، لا لا، هذه نص نص. ديروها هكا ومن بعد تسطحوها. شوفوا حلوها بالزيت، ما تحلوهاش بالفارينه، هكا باش تمشي لكم وتجيكم سهلة باش تخدموا بها. المهم كيما نخدموا المقروط برك، ديروها هكا كيما راكم تشوفوا، بعد سطحوها كما راكم تشوفوا. شوفوا هنا انا بديتها بيدي ومن بعد وليت درتها بهذاك اللي يديروا به الكسرة. بعد ما حليناها بهذا الشكل ها، donc نجو نروليوها هكا، تشوفوا كيفاه بالعقيل برك على la pâte ديالنا هكا. ومن بعد المهم ندير شوطة هكا، نكملو هكا بهذا الشكل، نطلعو الفوقه. Donc ورينا لكم الشكل النهائي هاوليك بعد ما عدلناه الكل. هنا خليتكم تسمعوا شوية بنت عمي وهي تتمسخر عليا، ايا قلت لها والله من ناحية صوتك نخليه. ايا المهم شوفوا هنا بعد ما طابت، شوفوا انا ما خليتهاش تحمر بزاف من الفوق parce que حنغطيها ما تبانش. Mais نتوما اذا ما حبيتوش ديروا واش درت انا تخلوها هكا، خليوها شغل من الفوق ديروا لها قبل شوية حليب مع شوية قهوة اللي ما يحبوش ريحه تاع البيض من الفوق. المهم كيما تبغيو، اللي يسيبورتي normal ريحه تاع البيض يدير لها صفار تاع بيضة من الفوق، واللي ما يسيبورتيش ريحه تاع البيض يدير شوية قهوة مع شوية حليب يديرها من الفوق وخليوها تتحمر من الفوق و ça y est. Mais انا درت هذوك الزوج الحرابش الاولين درتهم بالوسمو، درت لهم شوية confiture ومن بعد درت عليهم يعني ذريت عليهم شوية sucre glace. والزوج الاخرين كان عندي déjà chocolat في الدار، ايا درت لها ذوبتها في حمام مائي، درتها من الفوق. هنا كانت مازال ما جمدتش. المهم وزدت لها شوية تاع كاوكاو مرحي عفوا، وهذيك هي النتيجة. البنه بزاف بنينه وشكل تاعها ثاني بزاف شباب، يعني غير جربوها. المهم هنا la recette هذه deuxième، شوفوا هذه بزاف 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 بنينه grave، جربوها وما تندموش عليها. وثاني اللي جربوها خلوا لي رايكم في les commentaires. شوفوا هنا نسحقوا 250 غرام تاع مارغرين، نص كاس تاع الزيت، كاس تاع sucre glace، وزوج بيضات، وثاني الفارينه باش نلموا العجينة، ومغرفه صغيرة تاع خميره الحلوى. شوفوا انا ما درتلهاش la vanille، درت لها شوية تاع مزهر. شوفوا grave جا ال goût تاعها شباب كي درت لها. شوفوا انا درتها à peu près برك، قلت باش تنحى ريحه البيض parce que ما كانش عندي la vanille، ايا قلت ندير شوية تاع مزهر شوف كيف تخرج. ايا مع الاول كنت دايرة في بالي بلي حتخسر، ايا mais finalement جات شغل ال goût هذاك تاع مزهر جا بزاف شباب في الحلوى. المهم شوفوا هنا ما على باليش واش بيها la vidéo هكا شغل حبست. المهم انا نشرح لكم la recette. المهم قلت لكم بعد ما ديروا زوج بيضات هذوك مع الكاس تاع السكر glace، زيدوا لها ديك 250 غرام تاع المارغرين وخلطوا bien حتى تذوب كاع هذيك المارغرين، والافضل تكون طرية باش ما تغبنكمش يعني في الخدمة. ومن بعد زيدوا لها هذاك النص تاع الكاس تاع الزيت، وخلطوا bien. انا كنت تاخذوا رايي يعني خلطوا بيديكم parce que بيديكم تحسوا هكا. تحسوا اذا كانت هذيك الزبدة ذابت وكاع، وما تخليوش فيها كاع الحرابش هذوك يسمى حتى تولي هكا كريمة. ومن بعد ثم تزيدوا لها واسمو، انا ثم درت لها شوية تاع ماء زهر يا ربي، واحد مغرفه هكا ولا مغرفه صغيرة ولا زوج، والمهم باش هكا نسمه باش تنسم برك. المهم ومن بعد تزيدوا لها الفارينه مع هذيك المغرفه صغيرة تاع واسمو، مع المغرفه هذيك صغيرة تاع كيف يسموها تاع الخميره، وتلموها حتى تولي كيما شفتوها la pâte دوكا شغل طرية mais ما تتلصقش. ومن بعد تكوروها وديروها هكا. انا درت لها شوية confiture مع شوية noix de coco وخلاص، هذه هي وبصحتكم. شوفوا انا بعد ما لحقت يما درنا هكا يعني عشاء شغل تقدروا تقولوا شوية كبير هكا يعني بين la famille وكاع. اي المهم هنا شوفوا انا دوري في اللمة هذه كانت اني نصور برك، ما نسيت حتى حاجة parce que خواتاتي ونسا خاوتي وكاع كانوا كاع في الدار اسمها هما تعاونوا. المهم شوفوا هنا بعد ما قضاو جيت انا bien sûr جيت نصور برك ونخرج. شوفوا انا ما نحبش بزاف ريحه اللحم هذا هكا كيما تقولها اختي تحبيه طايب برك كي يكون هكا، لا لا ما تدخليش روحك. اي المهم قلت لكم ما نحبش بزاف الريحة هذه كي تكون في الكوزينة، ريحه اللحم هكا وكاع كي يكونوا يشوطوا فيه وكاع. اي المهم هنا اختي كانت تقطع في كيف تقولوها، تقطع في زروديه ما على باليش كيف يسموها. اي المهم كيما كل العائلات الجزائرية هكا يديروا كاع. شوفوا اني ما نحيت حتى حاجة وما نحيت وما سيت نحي حتى حاجة، خليت لكم la vidéo كيما راهي، كيما صورتها، كيما حطيتها، كيما صرا في الدار، اسما خليتكم تعيشوا معايا الاجواء كاع. وهذا ما كاين، يعني اللي يحبوا الفيديوهات العفوية، اللي يحبوا الله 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 غالب. المهم هنا شوفوا يما قالت لنا والو ما عنديش confiance فيكم نتوما دوزنوها. ايا هي دارت المرقه وكاع، هي دارت كلش، حنا هما يعني ماشي حنا هما قطعوا برك الخضرة وهي طيبت. اي المهم هنا دارت طعام وكاع كما راكم تشوفوا. ايا المهم انا ما نفهمش بزاف الصوالح هادو زعما باش نوريكم la recette ولا، parce que انا اصلا ما نعرفش نطيب ما نعرفش نطيب الطعام هذا وما ادراك هكا بهذه الكميات الكبيرة. اي المهم هنا بعد ما قريب يطيب يعني اللحم وكاع ولا طاب والله ما على بالي. المهم هكا اللفت normalement هذا اللي يشبه البطاطا، يخليوه حتى خلاص قريب طيب كاع، يديروه هكا هكا تقول لي ما باش ما يذوبش زعما هو كيف يسموها هذيك هي، هو والقرعه. شوفوا هنا كانت مازال ما حطيناهاش، هاي هنا قلت لكم دارت هاي ما كي دارت اللفت قالت لي باش ما تذوبش. المهم هنا بعد ما دارت التفويره للطعام هذاك ولا كيف تسموه طعام normalement كيما يسموها اصحاب قسنطينه نعمه. المهم قلت لكم هنا بعد ما رحنا وجدنا الطوابل يعني على واش يتعشاو وكاع. وهنا صورت لكم شوفوا comme toujours حتى الدقيقة الاخرى باش تفكرت باش نصور لكم. عفوا عفوا. المهم قلت لكم طعام مع شوية غازوز bien sûr، شوية تشينا وخلاص. المهم هذه هي. شوفوا هنا صورت لكم اسمو، صورت لكم واش جابوا معاهم وكاع، يعني ماشي حاجة كبيرة كبيرة mais bon. شوفوا هنا كنت انا ووليد اختي bien sûr لازم نديرو la visite كاع واش جابوا باش نخيروا حنا الاولين. اي المهم هنا شوفوا les parfums هذو كاع جربتهم في يدو، واللي قعدوا جربتهم في يدي انا باش نشوفوا واش نخيروا المليحه نخيروها. المهم دوكا normalement كنت وريت لكم déjà واش ديت انا. المهم سمحوا لي على صوتي البشع هذا، شوفوا راه la grippe حكم فيا ما عندي ما نقول لكم. عفوا. قلت لكم هنا شوفوا هنا قاعدة نجرب له في يدو باش نشوف الريحة الشابة باش نديها انا. دوك نوري لكم انا واش صح لي. شوفوا انا ديت من عند يما وديت من عند خويا، يسمى اللي جابتهم يما وحدهم واللي جابهم لي خويا وحدهم. المهم قلت لكم هنا شوية طاح هكا، شوية طاح برك، شوية منا شوية منا، كيف يسموه هذا الكحل ولا ما علباليش انا كيسموه، وهذاك الجاوي ولا ما علباليش كيف سماتو لي يما، مسك وكاع. المهم انا عجبوني les parfums هذوك، ما عجبنيش المسك هذا. شوفوا هنا كنت حندير له في يدو، ايا من بعد عن بالي هذاك اللي عنده هذيك البالونة هذيك من الفوق، ايا finalement خرج بلي هذا. اي المهم هنا قلت لكم شبعنا ضحك bien sûr عجبني. شوفوا انا خيرت هذيك الباج اللي راهي تبان، هذيك هي اللي خيرتها انا، هذه هي كانت déjà عجبتني ايا ديتها. شوفوا هنا كان عندنا عرس بنت عمي، ايا هنا يما كانت دير الحنة لوليد اختي الصغير. ايا المهم وهنا شوفوا انا قلت ندير لها دوك التوزيعات زعما تاع العروسة وكاع. ايا قلت لها انا هذا هو ال cadeau تاعي، شغل ماشي cadeau cadeau mais bon على قدي برك، على قد دراهمي برك. ايا المهم شوفوا هنا درت هذوك شغل القفات هذوك اللي يجيو صغار هكا. المهم فيه دراجي وفيه واسمو كيف يسموه بقاله، ونديروها بهذه دوكا تشوفوا كيفاه درتهم. وهذا الخيط هذا تاع ال soutache ودوروها على واسمو على ال gobelet هذاك، يعني تقطعوه هكا في النص، بعد تدوروا عليه ال soutache هذاك. وداخل درت واسمو درت بقاله مع زوج حبات دراجي. شوفوا كيف خرجت. وشوفوا كاينين البعض درتهم في السلات، والبعض ثاني درت لهم هكا كيما راكم تشوفوا، درت فيه ثلاثة وبقاله وشديتهم هكا كيما راكم تشوفوا. l'essentiel شوفوا الفكرة هذه بزاف بزاف شابه، يعني للعرايس ولا شغل تجيكم هكا يعني شوية moins cher، ماشي كيما تطلبوها زعما تجيبوهم واجدين وكاع. انا يبان لي بلي هكا خير parce que كي تجيبوهم واجدين يجوكم شوية غاليين. وثاني الفكرة هذه بزاف شابه، يعني كي تهزها العروسة معاها كي تلبس la robe blanche ولا. وهذا ما كان. شوفوا كيف خرجت مع الاخر. شوفوا هنا، شوفوا واش جابوا لي انا. امي جابت لي هذاك العطر تاع الاصيل هذاك، والاخرى جبتها من عند خويا bien sûr، هي والروبه هذيك. وهذا ما كان، وهذه هي la vidéo تاع اليوم. اذا عجبكم ما تنسوش ديروا لي j'aime و commentaire، و bye bye.